هاي بنية عود شلونك؟ كم فدوة راحت يم شقارة عيونك؟ ودتنا أم تقول كون تقبلين بالبيت يمنا تعيشين، وتقول يم أهلك بعد لا تبقين، وحتى أنا إذا تردين هم ما أبقى. طالب ويا دوب واشتغل، جمعت مصروف وجبت لك حلقة. عوفيني كنت طالب ويا دوب واشتغل، جمعت مصروف وجبت لك حلقة. عوفيني وابقوا وياي واعتبريني واحد ثاني، بالبيت غرفة تلوق لك بيهاني. اي والله كون تقبلين ما اريد بس مروتك، زلمة كبر وخفت منك، بس ليش هو انت هالقدوتك؟ ناذر لك اسجد لك نذر يم الباب، ناذر اجيكم شايب وارجع شاب، ناذر لك اذبح لك عرس على القبلة، تدرين ما ارتاح بس القى اثنين، لو موت يمك لو البسك بدله، ناذر اكحل شيبي.